السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتمنى يا ربي هذا الفيديو يلقاكم على خير وبخير. غنشارك معكم الطبيله ديال الافطار ديال يوم 15 شعبان. اللهم بلغنا رمضان ان شاء الله بالصحة والعافية وطول العمر وكل ما كتمناو يا ربي يا رحمن يا رحيم. فالطبيله يعني عادية، داكشي اللي قسم الله. درت شوية الحسوه، درت les crêpes، واحد جوج مسمنات، هاد البسيطيلات هادو غير خديتهم، وحده ديال الدجاج وحده ديال الحوت، يعني غير شريتهم بحكم ان الوقت كان ضيق عندي. وشوية البيض مسلوق، تميرات، شباكيه، شوية الفاكهة والفريماج، زبيته بلديه، وهذا الشيء اللي قص، وكويس ديال اتاي. هذا الشيء اللي قسم الله. اللهم ادمها علينا نعمه واحفظها من الزوال. هذه غير افكار، يعني الواحد يعني ياخذ افكار على الطبيله ديال سيدنا رمضان باذن الله يلحقنا ليه على خير وبخير. فإلا بغيتوا المقادير ديال les crêpes نشاركهم معكم ان شاء الله في فيديو اخر بالتفصيل. خليت لكم الراحة والى اللقاء.